انجح وصفه ديال الكريب هي هذه مع الصلصه البيضاء اللي كيقدموا معاه في المطاعم وكيجيبوا بنين بزاف. اول حاجة في واحد ال bol جوج كيسان ديال الدقيق، ربع كاس ديال السكر وكيس ديال ال vanille ورشه ديال الملح. غادي نخلطوا النواشف ونديروا معاهم 3 البيضات، ربع كاس ديال الزيت وجوج كيسان ديال الحليب. غادي نخلطوا مزيان ونديروا قطرات الخل، والسر هو كاس لاروب ديال الماء اللي يكون سخون بزاف. من بعد كنصفيو الخليط ديالنا وغادي ندوزو مباشرة نطيبو. في واحد المقله غادي ندهنها بشوية ديال الزيت وغادي نبدا كنطيب في la pâte ديالي من الجناب من الجهتين بجوج حتى كيتحمروا وكيطيبوا بهذا الشكل. بالنسبة للصلصه البيضاء غادي نحتاج نفس القياس ديال الحليب هو ديال السكر بودره والحليب بودره، وغادي نكسر الحلاوة بواحد المعلقة ديال الجبن، ممكن ديروا حتى المثلثات، ونطلعوه بالزيت. المقادير بالضبط غادي تلقاوها اسفل الفيديو. غادي ندوز نمونطي الكريب ديالي. هنا درت فيهم شوكولا وبنان ودرتهم على هذا الشكل وزينتهم ب sauce chocolat وبالصلصه البيضاء اللي خدمت معاكم. كيجي.